وريني كيفاش باش نحلوا فمي، وريني قحبه كيفاش. طلعوا شوفوا، طلع الخرا نتاع الزبي لهنا. طلع. طلع وقول له يرجع وحل فمك، ردها ولا الزبي يطلع، جيبه بلا نيمو نم راس وجهه، جيبه واي حل فمك. الزبي واحد برد في روحه وجاي يحكي معاه، والزبي ولا بد وجهك ولا الزبي لقحه في بالك بروحك نايك نتاع الزبي. ايش بيه هذا نتاع النمي؟ في باله بروحه يا الزبي، شنو في باله بروحه نتاع الزبي؟ بلا حل فمك وبلا تحل فمك وتوفيش بخير، تتخرى لي من الزبي تو تبرد لي منه، نعطيك النهار اللي مروح فيه وجه الزبي المطار، وريني قحبك حل فمك. قال الزبي تبان بخي براسك تديك جوج كفوف نايك وجهك نطربقهولك. الافلام تاع الزبي يعمل فيهم انا منيك. الزبي عامل منيك يعجبكش زي والله ما نهز ضبطه نلتخ فيه هكا راسه نفلقهولو انا البيم تاع الزبي يعمل الزبي هكا يتمحمد فلم على الزبي. شنو هي؟ شنو هو الزبي ماريو؟ نعطيه قلت الزبي شوية قدر والزبي قدروا شوية والزبي لقحب حل فمك ولا الزبي قال لي ما فهمتش كم ال connexion وحدت مع الزبي باقي راني سخسخته وعلمته شو معناتها حل فمك. نقسمه لك وجهك قول له نفلقك بكلك ناكلك تاع الزبي. قال لي حل فمك قال منايك جيبه ها قدام واحكي مع الزبي قول له عينيا في عينيك حل فمك. قال الزبي يطلع قول له وريني كيفاه باش نحلوا لك فمي بالكدا. الزبي شي بالو بروحه هذا نتاع الزبي يا اخي ما عجبكش الزيادة نتاع عمل لك هيك اليوم الزبي عمل لك في باله بروحه نتاع الزبي لقحه هذا في باله بروحه ولا شبيه نتاع الزبي. شبيه كان نشدو قدام العباد ينيك مع الزبي روندا قدام الرجال الكل تونس كاملة نيك مع الزبي روندا انا وياه راسي راسه قدام العباد الكل تبدا تتفرج. وريه هنا اش معناتها حل فمك، نوريك كيف نبدا نهز فيه ولا تغسلسول ولا نقسمه له، نوريه الكلام اللي نحكي له فيه نفدلك معاه ولا بالحق، او قدام الناس الكل، هاي حل فمك ولا مع الزبي. يعجبكش الزاده نتاع نمي، ريت العوق، ريت كيفاش، ريت كي نعطيك در وندخل كيفاش تولي صاحبي. ما قال شيء وقال ما فضيناه يعني. شنو حل فمك؟ مازلت حل فمك هذه نتاع الزبي، اش معناتها مازلت حل فمك؟ يبان انا ناكل جا قدام الزبي راني فتحته من بعضه، راه هناك تريحه قدامك، سيكوام نتاعك راك ريتو كيف ينيك في الشلابق على وجهه. قال لي حل فمك، قال لي حل فمك نتاع الزبي، راسك نحلولك انا مش فمي. خيرام نتاع نمي. لا c'est bon لا الصرم عطيته شوية قدر ولا الزبي لقحه تبان نيك وما عادش نسبك زاد في الراب وما عادش تكلاشيك. ما عادش باش كلاشيك لا الصرمه خاطر كنت تريحه من عند الزبي برا نمشي كمل خرج الحليب اللي في بزاف من بعد نحكي معاك ليك 20 سنة carrière نتاع الزبي باش ترجع تحكي معايا نتاع الزبي نتاع راب انت نايك برا امشي نايك قري تاريخ ولا جغرافيا ولا امشي شوف حال حياتك نتاع الزبي. يعجبكش زاد les neurones testostérone وسيرمك تبان نيك امشي نيك. انا خويا ما عادش نكلمك تو خويا. حل فمك قال الزبي، مازلت حل فمك صغر الزبي انت نايك بالك تطلع على ظهر الزبي انت عصب على راسك تنحطمك نايك، تنحطمك نايك في الموسيقى ونشد نحطمك في الدنيا زاد راسك نفلقهولك. ça va وقدام العباد نتحداك قدام العباد الكل انا وانت راسك نفلقهولك. او قدام العباد كي ما نفلقلكش راسك انا مانيش عبد. ليش كفرت بيك؟ نفتك ناكلك تعرف معناتها ناكلك ناكلك نشدك ناكلك ناكلك بسنيا ناكلك نخرجك ترمى خرج لك ترمتك ناكل عندي. اسمع اسمع الحكاية نخدم فيها للزبي هما زوز رابورات. هذا الزبي هذا قال الزبي ولا الفن ما طول عمره يتفرج قاعد يدلدل ساقيه من الشباك يتفرج الزبي ولا حل فمك نتاع الزبي. خلوهم في بعضهم وهذاك حل فمك قال الزبي طيحوا لك فمك انا مش حل فمك، فمك نكسره لك تخف قدامي تاع الزبي. يا مناي كذبتي باش يرجعوهم يا ودي خاي يبدلوا علينا الحكاية. شنو هي تعال نحكي معاه السلام عليكم والزبي ولا مازلت تحل فمك نتاع الزبي. ما عادش نكلمك. شبيه هذا نتاع الزبي؟ هو قال كلام شنو هذا نتاع نمي؟ زاد طلع يفلم خليها كيك. شنو هي خليها كيك؟ لقيها تحب تطلع تلوج على ال buzz انت وتنيك على السرمك ما عادش نجاوبك راه نكتك بطريحه على الزعل. المحفوظات اللي تعمل فيه انت برا نيك تو نيك ساعة وقت تكتب على الزبي. ما استحقش انت 6 دقائق حرام فيك كتبتهم فيك حرام. normalement انا عملت لك 4 كلمات انا يزي نايك 15 دقيقة حط ما عندك وتكتب على الزبي تبارا نايك تبارا مشي نايك احسن تاع الزبي. يعجبك سي زاد تحل في فمك مش باش توفى على خير، ماهيش باش توفى على خير. وريني عرض كتافك وريني قحبك مش باش توفى على خير تاع الزبي. تتخرى لي فيه تو تبرد لي من الزبي، تا يبرد لي من الزبي، تا يبرد لي من الزبي، تا يخرى لي فيه، تا يشوف كيفاش يخرى لي من الزبي هذايا المنايك. علاش هكا تو الزبي؟ ولا لقحه بشراره ولا الزبي هذا يطحن نهار كامل يغني مع النهضة، يغني الزبي في الحساب مع النهضة والزبي وجاي يحكي مع الزبي انا على الراب وعلى الصرمه ولا حل في فمه. تبارا نايك. ماني صاحبك نقعد نسب فيه. لا برا نعرف لا عجبكش زاد ماني صاحبك، ماني قال لي حل فمك، جيبوه خلينا نشوفوا نوريه. هاي c'est bon، ما يجيش كان ديما على روحه، c'est bon هاي. يعني نيم ولا صار ما يعاود يرجع لهنا يوريني طعم. يعاود يمشي يرجع اخي، انا نجيب فيها ترشي على روحك انا كلاشيتو كلاشيك سبيتو سبيتو c'est bon، قصوا علينا يرحم بوك. انا على الزبي حل حل حل. يا ودي هكا سبحان ربي يخش. جاي نقول السلام عليكم ولا نمد في وجهك، مد نحشم منك نمد في وجهك. قال الزبي تنجيك وين انت تنبيكتك عيني في عينك. قال لي تمد في وجهك باش تحشم منك، يستخايف في روحك نتاع الزبي، يستخايف في روحه هذا المنايك تاع الزبي. يا اخي بيكم حالين له برشا، شنو في باله بروحه نتاع النمي هذا يغني مع الاحزاب نهار كامل يطحن ولا الزبي عبد صاحبي نمشوا الزبي غني مع الناس هناك نهار كامل الزبي لقحب قداش نكتب لهم كاشيه من عند غنوشي من عند صرمك ولا الزبي rappeur تحكي على الراب نايك الزبي. يلا يا سيدي الزبي مع الناس تغني تقول الزبي راب عصب على راسك مازلت مد في وجهك برا مشي يلعب نيمو ولا صرمك ولا رابورات. انت ممكن اربع حارة المخسر زاد اللي يتبعوا فيك خاطر ما يعرفوش حقيقتك، تعرف culture rap تعرف صرمم وانت تغني الزبي مع النهضة فرحان نايك بصرمك يبر مشي نايك بيم تاع الزبي. حل فمك ما باش نحلوا فمي تو يعطيك عصبه ما حبيتش نحلوا فمي انا ما باش نوريك باش نحل فمي كيفاش او صرمك باش نقطعه لك والله ما نذلك. هاي نوريك البلاد ما تعرفش انت قدرك خناينه والله قدرك ما نطيحه لك يا منايك والله ما نذلك ذله منايك عمرك ما ريتها في حياتك تو تعرف زبي انا شكون. هاي انا علمك كيفاش ولا خير وين باش نطلع باش نذلك وهاي عبد جبد عليك باش نذلك قد ما انت ذليل. هاي جيش انا هاي الله ياي خيران تاع الزبي حل فمك قال لي تا يصير واني بنزلش نحلو فمك تدخلني فيه. هاي العوض حاول تبرد لي من الزبي. هاي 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 توت قص علينا ولا خرام تاع نمي.